عندنا مثل يقول لك السلف تلف والرد خساره. اقول لك بقى من المضحكات المبكيات، من مضحكات المبكيات انك لما تسلفي حد وتروحي تطلبي فلوسك منه يزعل منك ويقاطعك. طب انت في الاول رحت طلبت منه وما زعلش منك من ماله هو وادالك، لما هو بقى يجي يطلب ماله تزعل منه؟ يعني سبحان الله يا رب. يعني يقولك من السنة انك لما حد يطلب منك فلوس ما تسألوش ليه؟ لان انت بتستخدم السلف ده في ان انت تكشف ستر لعله شيء سر. تيجي انت بقى لما تيجي تطلبي فلوسك لازم تديله عرضه قد كده، واصل الظروف واصل كانك بتشحتي بالظبط. فلا، ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك ايه؟ خيركم قضاء، احسن واحد فيكم اللي قضاءه سريع. وسيدنا النبي يقول من اخذ اموال الناس يريد اداءها ادى الله عنه، ومن اخذها يريد اتلافها اتلفه الله. يعني انت واخد من الاول ونيتك السداد والله هتسد. انت بقى واخد وناوي تتدلع وتتمرقع والله ما هتيجي تبص تلاقي قفلت عليك. ومن اصعب الامور وفعلا اللي يعني انا بزعل جدا السلف بين الاهل. يجي الاخ من دول يروح لاخوه يقول له ايه؟ معلش يا اخويا سلفني 10,000 ولا 20، يقوم اخوه يقول له حبيبي اتفضل. اخوه بقى يحتاج الفلوس فيقول له معلش انا محتاج ال 20,000 الجواز بنتي. يقول له يعني انا اخوك وعايزني ارد لك؟ فين الاخوه؟ فين صله الرحم؟ ما هم ما بيتكلموش عن صله الرحم قال عشان مصلحتهم. يقول لك دي صله الرحم؟ هي دي الاخوه؟ بدل ما تقول له خد يا ابويا يا اخويا وما تقوليش هات. هو ده الاسلام؟ هو ده الدين؟ ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لما كان رايح مهاجر من مكه للمدينه مع سيدنا ابو بكر، فسيدنا ابو بكر كان كتير المال، بس قصه بسيطه كده. فجاب ناقتين جملين، وجاب الجملين علشان يهاجر عليه سيدنا ابو بكر وسيدنا ايه؟ محمد صلى الله عليه وسلم. فسيدنا محمد ما رضاش يركب الناقه لما يدفع ثمنها. شوف الصداقه وشوف الحب اللي بينهم، وشوف ده في سبيل الله. ده الناقه دي له في الجنه الا لا يمكن. دفع ثمنها الاول واحنا اصحاب اهو. يقول لك ان كنت اخواتي اتحاسب، وانت تيجي النهارده تزعل من اخوك عشان عايز فلوسه؟ انت عايز تاكل ماله بدعوه ايه؟ صله الرحم. ما احنا عودنا ما بنتكلمش عن صله الرحم والاخوه الا لما نبقى عايزين ناخد. وشوفوا بقى سيدنا النبي يقول لك ايه؟ مطل الغني ظلم. المماطله في سد الدين ظلم. وربنا عز وجل وسيدنا النبي يقول رحم الله عبدا اذا باع سمحا، اذا اشترى سمحا، اذا اقتضى. وسيدنا النبي يقول من مات وهو بريء من ثلاث: الكبر، الغلول، الدين، دخل الجنة. يعني اللي ميت مش مديون يدخل الجنة. طب واحد عليه دين وأثر في الدين، اللي ماتوا عليه دين ده غصب عنه، ده بقى مختلف فيه. لكن أثر في الدين قاعد يماطل وبتاع ما يدخلش الجنة، يقف واقف كده لحد ما حد يسد له دين. فاللي عليه دين ما يدخلش الجنة أبدا. وفي بقى أشكال من أشكال المماطلة اللي هي إيه؟ والله أنا شفت المنظر ده قدامي من السنين. واحد سالف من حد مبلغ كبير، فصاحبنا لم المبلغ وراح يسد. فله صاحب كده أصحاب بقى السوق يجي لك قلب تروح تدي له المبلغ ده كله على بعضه. قال له عادي ما انا رايح اسد. قال له ليه؟ ما تاخد المبلغ يعمل بيه مصلحه وادي له 100 في 100 و1000 في 1000 وخلاص وسد. ده باب من ابواب عدم السداد، اللي هو يبقى هو معاه المبلغ ويستخسر يدوله على بعضه ويدوله ايه؟ بالقطاع. ده كانه ما سدش. ده كده ما تقوليش انت تضحك على مين؟ تضحك على الناس ولا تضحك على ربنا؟ واكبر حرام ان المبلغ يبقى موجود انا مش شايفاك وان ما اروحش اسد. ده اكبر حرام. وزي ما قلنا من اخذ اموال الناس يريد اداءها ادى الله عنه، ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافها اطلفه الله. والناس اللي بتاخد من الناس وما بترجعش ربنا بيسلط عليهم الفقر وبيسلط عليهم الاحتياج. واللي بيستلف من الناس وبيسد اغنى واحد في الدنيا. اللي بياخد وما بيسدش بيتهيأله ان هو فاز، ده انت خسرت خساره عمر. انما اللي بياخد من الناس ويسد لو عايز مليون جنيه يجوله في لحظتها، يجيله في لحظتها. الناس بتجوز عيالها بالدين وبتسد.
فيبقى من اهم الامور سداد الدين. بتقولي انا بنت عندي 30 سنه، كنت ضحيه لاسره مفككه، انفصلت امي عن ابويا وانا عندي 5 سنين وتركتنا امي انا واخويا الصغير. كاتبه بين قوسين كده ماما سابتنا لبابا علشان تعاقبه. بنت عندها 5 سنين واخوها الصغير. احيانا في بعض الزوجات بتعمل كده، تقول لك انا ايه اللي هيقعدني معاه ياخد ولاده ويربيهم هو، بتعاقبه بتربيه ولاده. امي سابتنا لابويا علشان تعاقبه. من اول يوم حسيت اني وسيله عقاب. كنت وانا طفله حاسه اني غير مقبوله اصلا، مش عارفه امي كانت دوافعها ايه، ولكن ده اللي حصل. والدي قعد سنه بدون زواج، لكن معاملته لينا كانت سيئه جدا، ودايما كان حاسس ان احنا عبء عليه. اطفال طبعا سابهم له 5 سنين واصغر، فحاسس بالعبء والمسؤوليه ومتضايق، فبيعامل الاولاد معامله وحشه. وفي الاخر تزوج، واحنا كان مصيرنا عند جدتي اللي اصلا كانت سبب في انفصال امي وابويا. جدتي كان بيتها مفتوح للعيله، وانا واخويا الصغير عمرنا ما حسينا ولا بالراحه ولا بالخصوصيه، وان لينا مكان مستقل. وزاد الموقف سوء لما كان ابن عمي الكبير يجي عند جدتي، وبدات الماساه من سلسله تحرش. بدأ الموضوع بشكل مش مباشر وبعدها بقى صريح، ولما قلت له ان انا هقول لوالدي هددني وضربني. طبعا هي طفله 5 سنين او اكبر شويه ولا حاجه، بدأ يهددها ويضربها. بتقول وكان هو اكبر مني ب10 سنين. قلت لجدتي وقالت لي البيت ده مفتوح للعيله كلها، واتهمتني اني مش متربيه، وحسستني ان انا عايزه اقطع عنها الناس اللي بيجوا لها، وانا اصلا كلي على بعضي كان عندي في الوقت ده 10 سنين. بابا كان بيشوفنا كل اسبوع، يجي هو واسرته لان هو تزوج، يجي هو واسرته يزورنا كام ساعه ويمشي. وطبعا ماما تزوجت وخلفت طفلين توأم واتشغلت بيهم. بتقول